اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأنج المستضعفين. اللهم نج المستضعفين من المؤمنين والعن الكافرين. اللهم انصر المرابطين ونج المستضعفين واشف المرضى وأبرئ الجرحى. اللهم وأبرئ الجرحى وفك الأسرى وتقبل الشهداء في بيت المقدس وأكنافه، وانصر الإسلام وأهله وأعل شانه وأيد برهانه في كل مكان يا قوي يا علي يا عزيز يا قهار، يا من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. كل أهل فلسطين مؤيدا وظهيرا ونصيرا. اللهم أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف ومكنهم من عدونا يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بالصهاينة والكفرة والملاحدة والمشركين الذين يصدون عن سبيلك ويقاتلون أولياءك ويكذبون رسلك. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أنزل عليهم رجزك وعذابك إله الحق يا رب.